اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بيكم في قناتي. الناس اللي لسه مش مشتركه تشترك وتفعل الجرس عشان يوصل لها كل جديد. النهارده بقى هنعمل فتة العيد. طبعا عملناها كذا مره في القناه، بس دي سنه عندنا ولازم تتعمل، وبرضو ما يمنعش ان احنا عادي نصورها. عيد كل سنه وانتم طيبين، وربنا يديم عاداتكم عليكم ان شاء الله. اول حاجه بص، انا بجيب حله كده وبخليها تسخن جامد، وبنزل اول حاجه كده بالدهون بتاعه اللحمه. انا ما بحطش اي ماده دهنيه خالص، بحط كده الدهون بتاعه اللحمه. واول ما الحله بتكون سخنه هي بتبتدي كده تنزل دهونها، ببتدي بقى اكون اللحمه بتاعتي اروح حطاها كده من غير اي ماده دهنيه، لان اصلا اللحمه دسمه، فهتحطوا كمان ماده دهنيه هتبقى الدهون فيها صعبه يعني. فالافضل ان انتوا تخلوها كده. هنبتدي بقى ننزل بكل كميه اللحمه اللي عندنا. بصوا زي ما انتم شايفين كده، انا حاطه حله جنبيها تسخن فيها ميه سخنه. ما ينفعش ندي صدمه للحمه بتاعتنا ونحط ميه ساقعه خالص عشان مش هتستوى. وبحط عليها كده رشه فلفل اسود، وبحط ورق لورا وحبهان و... وبصله وكبابه صيني. اللي حابب يحط طماطمايه يحط، بس انا مش بحب احط طماطم في شوربه اللحمه بالذات. فهبتدي بقى اللي انا كده احط البهارات بتاعتنا، ولو حابين تحطوا قرفه طبعا حطوا، بتبقى حلوه مع اللحمه جدا قرفه العيدان. هبتدي بقى اشوح كده اللحمه بتاعتي لحد لما تاخد صدمه من جميع النواحي بتاعتها وتغير لونها. دي افضل طريقه لتسويه اللحمه. اللحمه لما بننزلها في ميه تتسلق كده على طول، بحس ان اللحمه دي مهما بتحطوها على النار ما بتبقاش زي الزبده كده طريه ناعمه زي ما بنديها التشويحه دي الاولى. فافضل طريقه للحوم كده، بعكس الفراخ. يعني الفراخ عادي انا ممكن انزلها في الميه ما اديهاش تشويحه، لكن اللحمه بالذات التشويحه دي بتفرق معاها كتير. هنا بصوا، بعد ما شوحت اللحمه كويس وخدت اللون بتاعها، هبتدي انزل بقى بالميه المغليه كده، وكل ما بتغلي بفضل اشيل الريم بتاعتها او الوش اللي بيطلع ده على اللحمه، بنفضل نشيله عشان الشوربه كده تبقى رايقه. هبتدي بقى اللي انا اغطيها، وكل شويه افضل رايحه جايه عليها اشيل من عليها اهو، بقول لكم الريم اللي على الوش ده. دلوقتي بقى نجهز الرز بتاعنا الابيض، طبعا الرز المصري. اول حاجه بحط كده معلقه زبده كويسه تسخن، واول ما بتسخن انا مش بشوح الرز فيها، لا بحط المعيار الميه. الرز المصري بيبقى كوبايه الرز قصادها كوبايه ميه، ما بنزودش ميه زي الرز البسمتي عشان ما يعجنش منكم. هنا مجرد ما الزبده بتاعتنا بتسخن، بنزل بقى بمعيار الميه نفس معيار الرز اللي عندي، وبحط الملح بتاعها وبسيبها تغلي. في ناس بتحب تحط فيه ورق لورا حبهان مستكه، انا بحب الرز الابيض، طعم الرز الابيض كده بالزبده، ما بحبش فيه اي طعم تاني. فاللي حابب يحط بهارات ورق لورا ما يمنعش، اللي حابب يحط بدل الميه دي يحط شوربه برضو. الفته المصريه ما بتقولش لا يعني في الحاجه دي، بس احنا بنحب كده طعم الرز الابيض. وهنا الميه هتغلي، ومجرد ما تغلي هنزل بالرز بتاعي واسيبه يتشرب. هنيجي بقى نعمل اللي هي الخل والثوم. احنا معروفين الاسكندرانية بيعملوها خل وثوم، اللي هي بتبقى البيضة. في القاهرة بيعملوها بالصلصة، بس احنا هنا مش بناكلها بالصلصة. بنحط اول حاجة كده معلقة زبدة، وبنزل عليها بمعلقة ثوم كده محترمة، واديها تشويحة، ما بسيبهاش تتحرق. مجرد بس ما بتاخد لون كده بنزل بمعلقتين خل كده، شوية خل حلوين، وبعدين بحط كبشة شوربة واحط ملح وفلفل اسود. لو انتوا بقى حابين تعملوها بالصلصة في الوقت ده مع الخل حطوا صلصه بدل ما تحطوا شوربه. احنا في اسكندريه بناكلها كده بيضه، بس اللي حابب ياكلها بالصلصه دي بتبقى حريه شخصيه يعني. هنا مجرد ما طفيت الثوم كده بالخل، بنزل بقى عليه بشويه شوربه، وابتدي احط ملح وفلفل اسود، وتغلي غلوه وبطفي عليها. بتاكلوا احلى خل وثوم يعني، اللي هو الاسكندراني ده، اللي من غير زي ما قلت لكم من غير صلصه. واللي حابب يحط شطه فيها، انا بحب برضه اوقات كتير احط فيها شطه زي ما انا قلت لكم، كنت عاملاها معاكم قبل كده، بس النهارده ما حطيناش فيها شطه. هنبتدي بقى كده نقلب الخل والثوم بتاعنا، وخلاص هو خد غلوه. هنيجي بقى نعمل صينيه الفته بتاعتنا المحترمه. طبعا صينيه الفته يعني عيش، العيش اللي هو الاسمر ده بيبقى ناشف كده، بنكسره وبنزل عليه كده بشويه من الشوربه اللي عندي، وشويه من الخل والثوم اللي عندي برضو. بس انا حطيت شوربه بس، عشان في ناس مش بتحب الخل والثوم، فما برضوش احط على الصينيه كلها. هبتدي بقى كده احط كبشتين من الشوربه، ما بحط الشوربه كتير عشان العيش ما يبقاش بايش كده ويبقى طري زياده عن اللزوم، لا بحط بس كبشتين كده. وبعدين بحط بقى الرز بتاعي، بحط طبقة كويسة من الرز. اهم حاجة ان انتوا تبقوا حاطين طبقة الرز كويسة، واحنا عندنا عشان بيحبوا العيش فحاطين برضو طبقة عيش كويسة.
هبتدي بقى انزل بس الرز الابيض اهو مش معجن خالص، مفرفر خالص، عشان معيار الرز بتاعنا مظبوط. هنا عشان زي ما قلت لكم الرز اهو المعيار الميه نفس الرز، بصوا طالع اهو مش معجن ولا في اي حاجه. هنبتدي بقى نحط طبقه كده كويسه من الرز بتاعنا، وبعد ما هنفرد الطبقه بتاعتنا هنبتدي بقى نحط رشه كده فلفل اسود، وبعدين نحط برضو كبشتين شوربه تانيين، وبعدين بنرص اللحمه بتاعتنا. الفته المصري مفيش اسهل منها، بس هي طبعا بيبقى ليها طعم مختلف عن اي بلد. احنا معروفين يعني مصر بالذات معروفه بالاكلات المصريه زي الفته، الملوخيه، الحاجات دي مش في كل البلاد بيبقى فيه الفتة دي، وخصوصا في العيد الكبير. يعني احنا في العيد الكبير هنا يعني فتة ما فيش كلام. انا معرفش كل بلد بيبقى ايه العادات بتاعتها والتقاليد بتاعتها، بس احنا هنا وفي ناس كتيرة جدا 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 بتبقى الفتة دي بتبقى بعد صلاة العيد، يعني بيروحوا يصلوا العيد ويجوا من صلاة العيد تبقى الفتة جاهزة وبتتحضر على طول، بياكلوها وبعدين يناموا. يعني هي دي عندنا هنا عاداتنا، فانا مش عارفة في البلاد التانية بيبقى ايه عاداتهم. دلوقتي بقى هنحط كده بص الطبقة بتاعتنا كلها. واهم حاجة طبعا التقديم، اللي حابب ممكن في ناس بتحب تحط في كل طبق شخص لوحده، بتعمل طبق لوحده، بس احنا زي ما قلت لكم احلى حاجة في الاعياد وفي في المناسبات ان تكون الاكله واحده، يكون لمة العيله كلها ملمومين في حاجه واحده. دي افضل حاجه عشان تحسوا بالعادات والتقاليد، بدل ما احنا كده كده في الطبيعي على طول كل واحد بياكل مننا في طبق. فحلو ان انتوا تاكلوا في حاجة واحدة، تبقى الناس كلها ملمومة عليها كده. بتبقى القعدة مختلفة عن ما بتاكل كل واحد في طبق او كل شخص بياكل لوحده، بتبقى ما بتبقاش حلوة بصراحة. دلوقتي هنا خلاص حطيت كده كبشتين شوربة، هبتدي بقى احط رشة كده فلفل اسود عليها بسيطة، وابتدي احط اللحمه بتاعتنا. في ناس برضو اللحمه بتاعت الفته بتحب تحمرها، بس احنا هنا بناكلها مسلوقه كده مع الفته. لو انتوا حابين تحمروها طلعوها من الشوربه بتاعتكم وادوها تشويحه كده قبل ما تحطوها على الفته، بس احنا هنا في البيت بيحبوا ياكلوها مسلوقه. نحط كده بقى رشه فلفل اسود كده على الوش، وبعدين نرص اللحمه بتاعتنا وطبعا الخل والثوم زي ما قلت لكم، لو انتوا ضامنين ان كل اللي قاعدين بيحبوا الخل والثوم حطوا على الوش كده شويه من الخل والثوم، بس لو انتوا مش ضامنين اعملوا زي ما انا عملت كده، كل واحد حطيت في الطبق كده لوحده، وكل واحد ياخد ويحط قدامه زي ما انتوا شايفين كده. هنا الخل والثوم وشوربه والفته بتاعتنا، هو ده كان فطارنا في العيد او كان اكلنا في العيد. كل سنه وانتم طيبين، ولسه باقي الوصفات هكملها معاكم. وما تنسوش اللايك قبل ما تقفلوا الفيديو، واستنوا باقي الفيديوهات. مع السلامه.